السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ عساكم طيبين. فيديو اليوم جدا جميل، طبعا اضحكنا به هواي، واوعدكم كل واحد يشوف هذا المقطع ان شاء الله اذا ضايج راح يرتاح نفسيا وراح يندعي لي اصلا، لان صار بي تحشيش وشغلات حلوة. اتمنى منكم تخلون لايك للفيديو، تدعمونا باشتراك حلو منكم، مشاهدة ممتعة. عليكم حبيبي، شلونكم يا عمر؟ شلونكم؟ الله يسلمك. بعد قلبي فتحية سامر وحود يا ولد. الله لك شنو هذا؟ لك كفو. اشتغلوا مربع مو؟ لك ماكو هيج. ايه حلو، نعمة ويانا. يلا نعمة. اصعد. لا تفنش. لك البنج معلق يا الله، والله ما ادري لاعبي ما ادري جاي يسوي. لك عاش، ها ضلعي. تعال وياي. ها ضلعي. هذا بوت. عوف ان شاء الله اشياء قوية. وين؟ وين؟ بالنص. يلا طبيت. بالصوت. لا اكو ناس ورا. بوت هذا اللي ورا اعتقد. وين جيت من يمي؟ على هالويا هذا. يا ابو فاضل. يا ابو فاضل. راح العب shotgun، راح اكمل shotgun على اللاعب. ها؟ اخرج، راح اكمل shotgun. يلا كمل. شنو هذا؟ الله اكبر بوتات. من يقول؟ منا من يمك. وين وين اكون اشوفه؟ وين؟ هذا squad امشي شو صار؟ لا تفنشهم. وقف حاكيم. ها حجي. طق البوت. ها حجي. باب الخير عمري. عندك طاوة؟ لا ما يحكي اثير لا. اي اثير عافية. اي عافية يا قمزة عافية. الله شدق قبر حتى قبر. اللي كلها بس. يلا مشينا. يا صخرة. شاله نوك. هذا هناك انبر هناك. لا تفنش امير، لا تفنش. وين هو؟ وك هذا هنا، هذا يبقى. زربة عليه كثير، بوت خلانا نرجع له، امشي. والله يبر لك كثير. يبر لك حتى. طيب عوفه. شو مسوي لك يا اخي؟ سوى هو بوت. رحمة. هو بوت. ابراهيم لا ترحمني. هو بوت شو مسوي لك؟ اريد افتهم انا، هو بوت شو مسوي لك؟ هذا اخذهم واحد بيهم هالقوات، هسه جاي. وش تسوي له؟ لك حلقة اليوم. لا ما شقيت حقي. والله رايح لي يا اخوي، مو صوت والله. صوت ما مخلي شجرة هنا والله. رجاء شركة ببجي شيل الشجر. لاوي. حبوي. حبوي شنو شفتوك؟ لا شنو؟ سيارة باقي. اقف. ولك ما هذا ليش هذا؟ هو وياه. اقف بس نحاكيك اقف. لك شنو؟ لك سويت واحد. اضرب مات ولك. لا اثير جنطتك بيها مشكلة. بيها فتخلة. ما معقول بيها glitch. جنطتك بيها glitch، ما معقول هيك شيء. بدنا سيارة. صايرين. بالله. الله. شنو هاي؟ والله ما تبزوا. حتى بالقرآن ما موجودة. لك مال ابو الله، حتى بالقرآن ما موجودة. لك شنو هاي الوادم وين؟ هاي بسبوسه وين هذا؟ وين القاه؟ دوره دوره هسه تلقاه حبه. مش خده مو بس بسبوسه. بسبوسه ترى حلويات امير، مو بوسه. لا امير امير روح على ال shelter، شو روح shelter. وقع الشقلب. كله دخل العاب. يا يما لك ماكو كلات. تعال امير، اكو ناس هنا قريب، احس هيك. وين ثير اكو؟ اي اي زفه شرفكم زفه. بس هذا ثير اصعد. امير مو بالعكس امير. او طنا مجال، بس طنا مجال. هاي سيارة هذا نايم. عوف شرفك عوفه. اكبر بيدي، اكبر بيدي كتلة. اكبر بيدي كتلة. طاوة طاوة بشرفكم، طاوة طاوة. خلي يشيله خلي يشيله خلي يشيله. طبله طبله. لك لا طيحني راح فني. لك ما طيب الطاوة. لك يا حبيبي ليش نايم هنا؟ راح لك. يمكن يسمعنا. ما انحسب لي، دقيت طاوة ما انحسب. هذا علوشه بالام وين حصله فوق قلبي بي واخرتي. حصله هسه تكتير. Stop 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 stop. انا مجال. اي لو stop لو تفتر من كلش. ولاك هناك امير. Thank you. ما قاعد تصير enemy صحيح. بس صوت. من رمى؟ من رمى؟ عوف ولا احد يفنش. هذا العيب. لا فوق انا معاك. لا لا خلصوا، ظل squad علوشي. اريد الان بس الان انطوني لوم يمه كثير اعطيني اياه. شايفه خرطين لوم. اعطينا مجال علاوي. شو اسمه مالتي؟ ولك صار قريب علينا هذا والله، ولك بس هذا بلع شوية افتر من وراه اني. روح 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 قبله. علوشي علوشي لك علوشي قلت لك علوشي كتلتك على يدي. الام انبطح اثير تدري جاب الدبابة مالته وجه شي منتهين منه مو اثير حبيبي. تدري توني يلا ذبيت ال shotgun. شوف اثير المكنسة مالته. يلا bye bye، بس 4 طلقات ظل عندكم. انا ما اخذتها اصلا. دوم. اي هذا خذاها. لا تاخذوها. مكنسة خذيتها اثير ولا لا؟ المكنسة موجودة ليش تهتم؟ سيارة جت. وقفوا وقفوا. طلعوا قبر. شو وراهم والله؟ وين يعني قبر؟ بس قبر. لك ما تدري ايش صارت من اللقطة، انا قريت شالوني. اصعد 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 اثير. ما ادري شلون طفرت من شو اسمه. اصعد. تلقيهم بالدائرة قدامك طلع. انا قلت دعموني يا امير. وين راحوا ذولي؟ موجودين تلقيهم وين يعني مثلا؟ Watch out. يطيرون مثلا؟ لا راح يكمبرون بهذا البيت. هذول فوتوا فوتوا ذول. اطبق هنا هذا. اثير بوجهك. وخر خليني طلقة بعد لا اشتغل. طب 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 طب. روح knock knock. اصعد. إيه، هذا اختصاص. لا اخذ drop ولا من drop. هذا هذا ولك هذا.